السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم جيت نشارككم واحد الكيكه تجي رائعه بالنسمه ديال الحامض. انا تعجبني الحامض مزيان في الكيك، رائع بواحد الكريمه غزاله. غادي تشوفوها معايا ان شاء الله. تنحتاجوا لهذا الكيك. هنا عندي 4 البيضات من درجه حراره ديال المطبخ. هنا عندي كاس معمر ديال السكر سنيده، حبيبات السكر. هنايا 2 كيسان ديال الدقيق الابيض من النوع الممتاز. هنا عندي الحليب يعني كاس الا ربع، وعندي الزيت كاس الا ربع كذلك ديال الزيت. هنا عندي قشور ديال الحامض، وهنا عندي 2 حبات ديال الخميره ديال الحلوه. على بركه الله غادي نبداو دابا ندوزو الكريمه. عندي هنايا كاس الا ربع ديال العصير ديال الحامض، ليمون الحامض. هنا عندي سكر، حبيبات السكر كاس الا ربع. هنا نصف ديال لتر ديال الحليب. هنا عندي كريم باتيسير، عندي هنا 5 المعالق ديال كريم باتيسير. على بركه الله غادي نبداو ان شاء الله. اول حاجه غادي نبداو بها هي الكريمه. تناخد كاسرول، تناخد الليمون الحامض، نضيف هنايا قلنا 5 المعالق، 1 2 3 4 هنايا 5 ياجي. غنضيف حبيبات السكر، غادي نطربهم. تنبقاو نطربو باش هذوك الحبيبات ما يبقاوش. نضيف الحليب بشويه بشويه. صافي غادي نديرها فوق النار حتى تعقد، وهانتوما معايا. غادي نشعل النار على الكاسرونه وبقى نطرب. صافي هذا القوام اللي بغيت كي يجي. غادي ناخذ هذا الاناء، غادي نوضع فيه الكريمه ديالي. دابا غادي ندير لها هذاك البلاستيك الغذائي. دابا غادي نشدها بهذا البلاستيك ونخليها على جنب، وندوزو الكيك ان شاء الله نصايبوه معكم. بالنسبه للكيك درت هنا 4 البيضات. غادي نضيف هنا سكر، حبيبات السكر، غنضيف هنايا الزيت، غنطرب هذا الشيء. غندير قبصه الملح، دابا غادي نضيف الحليب،
غنضيف قشور الحامض، بعد نضيف الدقيق، ندير كميه. هنا قلنا 2 كيسان ديال الدقيق. بعد نضيف الخميره، بعد ما ساليت غادي ندير الخليط ديالي، غادي نديرو هنا نقسمو على 2. غادي ناخد المول ديالي، غادي نوضع هذا الخليط هنا بعد ما دهنت هذا بالجناب ودرت الورق ديال الطبخ لتحت. صافي حيت عندي المول كبير، نتوما الا عندكم المول صغير غادي تجيب مزيان. دابا غادي نديرها فوق في هذا في الفرن حتى يشد راسو هاد الجانب التحتاني. عاد نرجعو معكم. الكيك ديالي بعد ما شد راسو ها هو كتيجي. دابا بقى لي هذا نطربو مزيان باش نحيدو هاد القشره اللي هنا. دابا غادي ناخذ الخليط ديالي ديال الكيك، غادي ندير في الجوانب باش الا درنا هكا الكيك هذا الكريمه في الوسط ما تخرج لناش على نديروها في الجناب. بعدين نوضع الكريمه في الوسط. بسم الله. صافي نبسطوها هكذا. نحاولوا نخليوها في الوسط. جوانب راه درنا العجين ديال الكيك. صافي غادي ندير الخليط ديالي ديال الكيك.
دابا الكيك ديالي دابا ندخلوه الفران ونرجعوا معكم. هاد الكيكه ديالي بعد ما طابت هكي تتجي. دابا غادي ندير كونفيتور ديال الفريز واللوز هاتو هرمشتو هانتوما معايا. بعدين ندير اللوز غندير شويه السكر ثقيل. الكريمه ديال الحامض اللي بقات ليا غادي نزينها. الكيكه ديالي بعد ما زينتها بالكريمه بعدين نجربها معكم. هاي كي تجي الكريمه في الوسط بالحامض تجي رائع. جربوها تجي زوينه. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. الى عجبكم ديروا لي لايك، واللي ما اشترك في القناه يشترك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد وحصري من قناه ميري تي في. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.